في 13 من فبراير عام 2017 بمطار كوالالمبور بالعاصمة الماليزية. كيم جونغ نام الأخ غير الشقيق لزعيم كوريا الشمالية كيم جونغ أون يسير حثاً الخطى ليلحق بطائرته عائداً نحو منفاه في ماكو الصينية. فتاتان تقتربان من أون قبل أن تقفز إحداهما لتمسح وجهه بقطعة قماش. ابتعدت الفتاتان والضحكات تعلو وجهيهما. لقد نجحتا بتصوير آخر مقلب متفق عليه لتلفزيون الواقع والكاميرا الخفية. كيم جونغ نام المندهش من الواقعة اتجه فوراً إلى أمن المطار ليشكو حرقة في عينيه بعد المزحة السميجة من الفتاتين. دقائق معدودة وانقلبت المزحة على المازح والممزوح معه، فلا كاميرا خفية ولا تلفزيون واقع في القصة، بل خطة شيطانية من زعيم كوريا الشمالية لقتل أخيه على الملأ، بعد أن بللت مخابراته قطعة القماش التي مسح بها وجه الأخ بمادة كيميائية قاتلة مدرجة على قائمة الأمم المتحدة لأسلحة الدمار الشامل. وبالفعل ما هي إلا دقائق حتى لفظ الأخ المغدور أنفاسه الأخيرة قبل وصول المستشفى. فكيف نجح زعيم كوريا الشمالية بداية بسرقة السلطة من أخيه الأكبر كيم جونغ نام، ثم قتله بدم بارد علانية من دون أن تتمكن أي جهة أو دولة من محاسبته، خاصة الولايات المتحدة بعد خروج تقارير أكدت عمل نام كمخبر للCIA. حماقة ديزني لاند. قبل عقد من الزمان، وتحديدا 13 من ديسمبر عام 2011، في حفل التنصيب هذا الذي يخيم عليه الحزن المستعار لموت الزعيم السابق كيم إيل سونغ، والفرح المفروض بقوة المدافع لتنصيب الفتى الوريث العظيم الابن كيم جونغ أون، والخوف الحقيقي من موت محتم قد يحيق بأي مسؤول يرتكب أي هفوة بسيطة. كل هذا ربما كان سيسير بشكل مختلف لو لم يرتكب الوريث الأول كيم جونغ نام والابن الأكبر لكيم إيل سونغ حماقة سوغت لأخيه غير الشقيق أن يطيح به عن كرسي الحكم، إذ إن كيم جونغ نام الذي كان يعتبر يوما وريثا طبيعيا للزعيم السابق كيم جونغ إيل تحول على حين غرة قبل 20 عاما إلى شخص غير مرغوب فيه بالنسبة للنظام الكوري الشمالي، بعدما تم ترحيله من اليابان عام 2001 جراء حماقة وطيش صبياني عندما حاول دخول اليابان باستخدام جواز سفر مزور لزيارة ديزني لاند. حينها ثارت ثائرة الوالد الدكتاتور مدفوعا بتحريض من الفتى الذي لم يبلغ حينها 18 من عمره ليتوسم كيم إيل سونغ بابنه الصغير كيم جونغ أون جبروتا وبطشا وعدم رحمة تهيئه لحكم كوريا الشمالية بالحديد والنار، بدلا من الطائش الذي عرض نفسه للسخرية من أجل مغامرة في ديزني لاند. ومنذ ذلك الحين كان يعيش كيم جونغ نام في منفى فعلي، حيث قضى معظم أوقاته في منطقة ماكو الصينية، ليبدأ من هناك إشهار مواقف معارضة لحكم أخيه. فتحدث مرارا إلى وسائل إعلام بصراحة مفاجئة في مناسبات عدة انتقد فيها النهج الدكتاتوري في كوريا الشمالية، وأعلن معارضته فكرة انتقال السلطة بين أفراد الأسرة الحاكمة في البلاد. رغبة كيم جونغ أون للبطش بأخيه لم تتوقف عن هذه الأسباب، بل ازداد تعطشه للقضاء عليه بعد تقارير تحدثت عن أن نام كان مخبرا يتعاون مع وكالة الاستخبارات المركزية الأمريكية، حيث اجتمع مع عملاء الCIA مرات عدة، وكان آخرها عند زيارته الأخيرة إلى ماليزيا في فبراير عام 2017، حيث التقى بعملاء استخبارات أمريكيين لنقل معلومات تتعلق بصحة أخيه، إلا أن تصريحات شبه رسمية أمريكية نفت وجود مثل هذه العلاقة بين نام واستخباراتها، خاصة أن أخ زعيم كوريا الشمالية منفي منذ فترة طويلة وغير مطلع على أي تفاصيل تتعلق بأخيه أو مراكز صنع القرار بكوريا الشمالية. الكاميرا القاتلة. ما زال هجوم مطار كوالالمبور الدولي ضد أخو زعيم كوريا الشمالية
يشكل صدمة للعالم بعد سنوات على تنفيذه، إذ بدا وكأنه مشهد مرعب هارب من حقبة الحرب الباردة. فالخطة الشيطانية التي طبقها كيم جونغ أون لم تترك خلفها أي إثباتات تدل عليه، رغم معرفة كل العالم أن زعيم كوريا الشمالية هو قاتل أخيه، إذ إن سلطات ماليزيا اعتقلت على الفور السيدتان، إحداهما فيتنامية والأخرى إندونيسية، ووجهت إليهما اتهامات بالقتل. كما ثارت شائعات أنهما جاسوستان لكوريا الشمالية، قبل أن يتضح أنهما دعتا من قبل عملاء كوريين شماليين لتنفيذ العملية، حيث اعتقدتا أنهما تشاركان في مزحة بتلفزيون الواقع، وكانت مهمتهما إثارة الضحك بوضع قطعة قماش على وجه الرجل، ولإقناعهما بأن الأمر مجرد عمل في برنامج الكاميرا الخفية. عملت مخابرات كوريا الشمالية على تدبير مشاهد مقالب حقيقية أشركت بها السيدتين قبل أيام بمناطق متفرقة في ماليزيا، بنفس المزحة القائمة على مسح وجه الشخص بقطعة قماش لإزعاجه، ما أجبر الادعاء الماليزي لاحقا على إسقاط التهم الموجهة إليهما بالقتل وإطلاق سراحهما، بينما ظلت الحقيقة التي يعلمها الجميع أن زعيم كوريا الشمالية قتل أخيه باستخدام غاز جي إكس الذي يعد بين الأسلحة الكيميائية الأشد فتكا. هو غاز عديم الطعم والرائحة ومحظور بموجب معاهدة حظر الأسلحة، وتكفي 10 ملغرامات فقط منه أو ما يعادل قطرة واحدة للقتل في دقائق. وهذا ما وثقته كاميرات المراقبة بالفعل للحظات الأخيرة من حياة كيم جونغ نام.